اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جوعي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جوعي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين، وقيامي فيه قيام القائمين، ونبهني فيه عن نومة الغافلين، وهب لي جوعي فيه يا إله العالمين، واعف عني يا عافيا عن المجرمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك